السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جا في خاطري أنني نحضر هذه الكيكة. لزمان ما درتش فيديو يعني في مطبخ المليكة قناتي، نعم نسيتها يعني واندمجت في عالم آخر، عالم الكتابة والدبلجة وأشياء كثيرة جدا. ما زال الضيوف يجوني، يعني غادي نحضر لهم هذه الكيكة التي تتكون من الجبن. انظروا الجبن هذا هو، غادي يعني نديرها بهذه المقادير التالية: كأس سكر، كأس زيت، يعني نفس المقادير، زوج كؤوس من السميد الرقيق، نعم يعني السميد يشبه الفرينة، انظروا رقيق جدا، وأيضا 4 بيضات، خمارة يعني الحلوة، وايضا la vanille. الا ما عندكش la vanille سيدتي ديري الليمون يعني ال zeste او هذه هي، وايضا الفرماج. يعني في هذه يعني الكيكه نديرو حتى 500 غرام تاع فرماج. والله ما على بالي شحال، ما وزنتهاش، انا عندي الميزان والله ما وزنتها. المهم انا غادي نديرها ونعطيكم يعني نعطيكم الخبر اذا كانت جات لذيذة ام لا، فهمتوني؟ واتمنى ان ضيوفي تعجبهم ايضا. وغادي على بالك نزينها بالشوكولاته وايضا بالمكسرات، يعني اذا كان عندكم مكسرات او noix de coco، يعني تزيين على حسب يعني ذوقكم انتم، ربما ستزينونها بالكراميل ايضا. سالتقيكم بعد قليل لاريكم يعني الطريقة. نديروا البيض اولا، 4 بيضات، ثم كأس السكر ونخلط جيدا، نخلط جيدا حتى يتضاعف البيض. ثم نضيف الزيت قطرة قطرة هكذا، ثم نخلط. أنا نكمل الزيت يعني غير بشوية نديرو. أضيف يعني الفرماج تدريجيا هكذا. حتى نكمل كل الكمية هذه، نكمل حتى الكمية كاع. ماذا بكم يعني تكثروا يعني في هذه الكيكه باش تجيكم ما شاء الله، تجيكم يعني بنتها الشابة. نكمل معكم كل الكمية، بقات هذه التالية وتشوفوا فيها، وما ديروش الملح فيها parce que الفرماج فيه الملح سيداتي هكذا. ونكملوا ومن بعد نوليكم. ونزيد الان الساشيات تاع la vanille. ماذا بكم تشرو la vanille يعني liquide، انا ما عنديش، شريت غير هذو زوج. ونخلطوا ايضا. واللي عندها ال zeste، انا دوك نجيب حبه تاع الليم من الشجرة نربيها ونديرها. ساعود لكم الان سيدتي وسادتي خميره الخبز كما راكم تشوفوا، زوج ساشيات، نعم هكذا. ونزيدو السميد يعني الكأس الأول ونخلط. نزيدو أيضا الكأس الثاني، ها هو أمامكم، ونخلط أيضا. سنتحصل سيدتي وسادتي على هذا القوام، انظروا. ومن بعد نديروها في البلا بعد ان ندهنوه بالزبده، ثم نرشوا عليه شوية سميد. نديروها سيداتي في البلا بعد ما ديروا يعني تدهنوه بالزبده، ومن بعد ديروا يا فوق السميد يا الفرينة. انا درت فرينه، سميد ما بقاليش. ومن بعد تسوونه هكذا. صدقوني يعني هات الكيكه تجي ما شاء الله، تجي. تحفه، خاطر بالفرماج مادامكم يعني تكثروا الفرماج تجي شابه بزاف. ومن بعد كي طيب، يعني انتوما والمذاق تاعكم، ديروها يعني بالشيكولا ولا بالكراميل وتزينوها بالمكسرات. سألتقيكم بعد قليل. راكم تشوفوا سيدتي وسادتي كما طابت يعني الكيكه. دروك نديروا هذا ال glaçage اللي درتو بالكاس حليب، كاس سكر، كاس كاكاو، وتخلطوه مليح مليح بال mixeur. من بعد طلعوه بالكاس تاع الزيت، يولي لكم يعني كيما النوتيلا، كيما راكم تشوفوا. شوفوها كيما النوتيلا، يعني كون تزيدوا بها البندق، يعني l'arôme تاع البندق، وكانها يعني بمذاق النوتيلا، تجي ما شاء الله. الان ندري فوقها noix de coco. كما راكم تشوفوا هذه الكيكه تجي ما شاء الله، بما انها يعني من المكونات نتاعها الجبن. وهذه هي الكيكه، قطعتها الى مربعات. يعني نصيحه، يعني ديروا فيها ال zeste تاع الليم او ال zeste تاع البرتقال، تجي ما شاء الله. المهم، ألتقيكم في الأيام المقبلة. لا تنسوا الاشتراك في القناة. مع السلامة.